مجموعة شباب متخاوين على حب الله، على حب الحسين. ايه. هاي الذكرى انا يعني لها وقع بداخلي. ايه. ميرزا محمد الخزاعي، كاظم الحمراني، انور الحمراني، سجاد المنصوري، سيد عباس الحيدري، سيد احمد الموسوي، تحياتنا لهم، عبود الهليشي، فراس الصالحي، حسن المالكي، علي صواح الحمراني، يعني هاي ربعنا، زيد اللامي، ربعنا كلها، انا خاف انسى لي اسم، حسين المطوري، جاسم المطوري، مهند سعيد، هاي مجموعة ملتمه على حب الحسين. زين. محمد غالب ايضا تحياتنا لهم. فعندنا موكب، هاي رابع سنة موكب نخدم سيد الشهداء ولنا الشرف. أي. فالذكرى اللي اسولف لك عنها، صار الموكب يعني قبل 4 سنين، سيف ما عندنا شيء، ما عندنا شيء نسوي، فلوس ماكو. أي. شباب كلها عطاله بطاله، نحكي بلهجتنا الدارجة. أي. والله العظيم ويعني ما مجبور احلف، رايحين الولد صار الموكب ما ادري شنو، جبنا تشادر ورتبنا وضعيتنا، كل من يجيب له من اهله شيء، رتبنا وضعية، رايحين انا ولد رحمن الكناني تحياتنا له، رايحين للزبير عندنا شغله. فعبرنا رايحين للزبير ويانا شخص هم رعد الغزي، طبعا يشهدون على هذا الكلام. رايحين خلصنا قبل لا نوصل للزبير اكو ناس تبيع حلال زين غنم. فنزلت قلت لهم خلينا ننزل، قالوا حسام تمني لك الفلوس وتعامل. اي. نزلت بيش المشينه هاي، قال لي بسعر. اي. المهم انا ما عندي فلوس ولا ربع عندهم فلوس. ايه. رحنا لقضيتنا اللي رايحين عليها بالزبير، ردينا بالدرب. زين. وحق سيد الشهداء. ايه. انا هاي الذكرى يعني لها وقع بداخلي. الله. خابرني شخص عزيز على قلبي ويعني من اقاربي. قال حسام انت وين؟ قلت له انا موجود. قال خويا لك ذبيحة يمنا. قالوا انتم عندكم موكب، الموكب موكبكم قدام شريفه بنت الحسين. الله. والله العظيم. الله. ذبيحة احنا ناظرينها، لكن راح نعطيك فلوس انت اشتري ذبيحة. الله. رجعنا فرينا السيارة، رحنا لهذا الشخص، طبعا اقاربي هو. جبنا الفلوس، رحنا لنفس هذا ابو الحلال، قال عمي تو تعاملون ما عندكم فلوس. الله. قلت له هذا سيد الشهداء. الله. اي هيا لنا شخص وهيك وهيك، قال كان ما دام هذا موضوعكم، سولفت له القصة. أي. ما دام هذا موضوعكم طايح هالقد من السعر لهاي السالفة. الله. هاي ذكرى يعني انا احبها اعتز بيها. الله. اي ذكرى لخدمة اي سيد الشهداء. سيد الشهداء. حسام انا وياك والسادة المشاهدين ايضا راح نروح بفاصل صغير وراجع لكم احبتنا.